لو كان الياس القسنطيني هو مديح بالحيد، مخرج تونسي اللي نحيوه، مخرج مسلسل يما، est-ce que يدير تعديلات في ال casting ومختلينا من التحفظ والديناميكيه وكاع، طلق لي روحك هكا الياس وكل دير الارضيه، دير الارضيه، دير الارضيه. هذه ديرها في الاس. روحي روح. دير trois كاع. لو كان انت مكان مديح بالعيد باش لو كان انت في مكان المخرج مديح بالعيد، ما نسيتوش لينا احترامات جميع الممثلين اللي كانوا في مسلم، est-ce que tu fais des changements في ال casting؟ oui. par exemple، بلا ما ندخلوا في les détails، des rôles principaux، secondaires؟ principaux. principaux. oui. نقولوا شكون اللي تقدر تنحيه؟ non. صح، اللي تجيبو في بلاصة هادو parmi les rôles باش ما نحرجوكش، دوك تنحي واحد. كنت جيت في بلاصة مديح نحي واحد 3 ولا 4، نحيهم، ما remplacer باش نحيهم. تنحيهم كاع. carrément، l'histoire. تنحيهم من l'histoire. ايه. ت libérer l'espace باش بان بزاف تا في les séquences. non، يعرفوني الناس باللي انا chaque année نلعب un rôle، ما نحوش على les rôles principaux. donc عيطوا لي ولا ما عيطوليش، mais je ne cherche pas à être un rôle principal parce que الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، وبشهاده خاوتي واخواتاتي، دياس كي يمشي برا هو دياس. الحمد لله. ما عنديش، اسمع، انا je joue pas، شوف، انا je joue pas pour être connu ولا. فهمتك. الحمد لله، حنا كاع جا بكري كمل بكري، donc واش انا نديروه؟ c'est فايده، c'est mise à jour رمضان، هذا ما كان. هوايه، مجرد هوايه.